الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتي، إن شاء الله تكونوا كامل بألف خير وبصحة جيدة وجمعة مباركة. اليوم حبيت ندير فيديو قصير نوريكم بعض المنتجات اللي نستعملها في التنظيف اليومي. هذه المنتوجات ماشي منتوجات وخلاص، يعني اللي استعملتها وبصراحة فادتني بزاف، حبيت نفيدكم بها vraiment vraiment efficace. نوريه لكم واحد بواحد، وان شاء الله في الايام المقبلة اذا كتب لنا ربي راح نجرب لكم كل منتج في فيديو وراح تشوفوا النتائج تاعو. راح نبدا لكم باول منتج. هذا المنتج اسمه نايا. ما تصوروش شحال استفدت منه، ونهار اللي جربته شحال فرحت لانه روعه. هذا المنتج تستعملوه مثلا في salle de bain ولا اي بلاصة عندكم فيها تكلس، يعني اللي عندها في بلاصة فيها ال calcaire. هذا المنتج يعني روعه، عاوني بزاف. تحطيه في البلاصة اللي فيها ال calcaire، تخليه 10 دقائق وتعاودي ترجعي ليه وتنظفيه. يعني النتائج تاعو روعه، راه يرجع لك ال carrelage ولا يرجع لك البلاصة كانها جديدة، يعني ما شاء الله روعه روعه روعه. ثانيك نفس la marque نايا، هذا تاع الدهون. هذا لما نطيب نمسح به الفرن تاعي، يعني نرش كامل ونخليه 10 دقائق ونعاود نمسحه، يعني هذا يزيل الدهون. ننتقلوا لمنتوج واحد اخر، صانيبو. هذا صانيبو اسمه امير، انا جربته وعجبني بزاف لانه الريحة تاعو تبقى لفترة طويلة لما تنشفي به، يعني الريحة تاعو روعه وفيه الوان بزاف، كل لون والعطر تاعو. هو كاين انواع بزاف عندنا في بلادنا تاع صانيبو، ولكن ما تبقاش الريحة تاعهم لفترة طويلة، يعني لما تنشفيه في هذيك الدقيقة ومن بعد خلاص. ولكن هذا تبقى الريحة تاعو روعه ومنعشه في الدار، واللي حبيت تجربوه راه متوفر في الاسواق تاعنا. كذلك Aigle هذا تمسحي به ال four. المهم هذا تاع الدهون، يعني ثاني كروعه، انا كنت مطيحه به صراحة. نحنا المنتوجات تاع بلادنا نطيحوا بها، ولكن صراحة هذا خير من les marques اللي شريتهم تاع الخارج، والسعر تاعو مليح، يعني السعر تاعو موش غالي بزاف، اي وحده تقدر تشريه 13000، ما شكيتش اللي غالي. المهم عجبني بزاف وينظف مليح صراحة. عجبني ثانيك هذا المنتوج من ايزيس، هو سائل. هما دايرين زعما دايرينو للملابس وللاواني ولتسيقي به، ولكن انا نستعملو في الملابس، يعني واحد الريحة تاعو روعه وتبقى في الملابس حتى لما ينشفوا تبقى الريحة تاعهم روعه، ويرغوي بزاف بزاف بزاف، يرغوي بزاف. انا هذه اللي عجبتني فيه. عجبني ثانيك هذا الملمع تاع الاواني تاع الالومنيوم، اللي عندها اواني واللون تاعهم بدا يبهت ولا راهو باهت من الطياب وكامل. تستعمل هذا تمسح به الاواني تاعها وتخليهم واحد 5 دقائق ولا، ومن بعد تغسلهم، يعني اللون تاعهم يرجع كيما شريتيهم، يعني ما شاء الله روعه هذا المنتج. عجبني هذا المنتج تاع écran nettoyant، يعني هذا تاع التلفزيون ولا تاع l'écran تاع الميكرو، تمسحي به، يعني روعه روعه هذا المنتج. واخيرا نصيحة اللي حبت تستعمل peau de chamois باش تمسح الزجاج، كما المعروف حنا اللي يمسحوا بهم السيارات وكامل الزجاج تاع السيارات، ولكن انا نمسح بها الزجاج، نمسح بها المرايات، يعني تعطي لك واحد النتائج روعه، دائما نستعملها. فقلت نفيدكم بالك تعجبكم الفكرة وتمسحوا بال peau de chamois، تعطي لكم نتائج ما شاء الله احسن من الاوراق تاع الجرائد وكامل. انا دائما نستعمل، عندي مفتره من اللي بديت نستعمل ال peau de chamois. ونصيحة، لازم لما تمسحوا بها تغسلوها وتعاودوا ترجعوها للبلاصه، مثلا في العلبة تاعها، parce que هي لازم دائما تكون تحافظ على الرطوبة تاعها، ما لازمش تنشف لانها راح تفسد. وهذا هو الفيديو تاع اليوم. حبيت برك نفيدكم بالمنتوجات اللي نستعملها في اليوميات تاوعي واللي فادتني صح، ماشي دعاية ولا زعما نوريكم منتج اللي ما راحش يفيدكم ولا نكذب عليكم ولا، حبيت برك نفيدكم. انا صح هذو صراحة نفعوني بزاف ولقيت فيهم نتائج. وتصوروا انه هذو المنتجات جميعهم تاع بلادنا ماشي تاع الخارج، ولكن efficace. غير حنا نتخوفوا من المنتجات تاعنا لما نروحوا نشرو، دائما نخيروا الحاجة الغالية ونخيروا الحاجة اللي تاع الخارج مش تاع بلادنا. فنقول لكم انا هذو المنتجات كامل تاع بلادنا وكامل عندهم نتائج رائعة، وان شاء الله تكونوا استفدتوا مني ولو كان معلومة. وجمعه مباركة، والى اللقاء في فيديو واحد اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.